علاش طلعتي دابا؟ وانا بانت لي الدريريه جالس 19 عام وزوينه وبنات اكادير، اللهم بارك. انت بغيت تزوج؟ الا بغى الله. سلام بنتي، بخير؟ الحمد لله بخير. ما كنسمعكش مزيان. كتسمعني دابا؟ الصوت مغموق عندك. ودابا؟ كي دايرة بخير؟ الحمد لله بخير. باغا ديري النداء ديالك اختي؟ اه. اسمك الله. سميتي مروه. مروه راه عندك مشكل في التليفون، واش طاح لك في الماء ولا؟ بلاتي انا نحيد لك. انا عندك مشكل، ماشي مشكل. مروه شحال في عمرك؟ ايه عمري 19. 19 عام. اه. اش كدير؟ في ساكنة؟ ساكنة في اكادير. اكادير. مروه 19 عام ساكنة في اكادير. فايت لك تزوجتي؟ لا. اش كديري في الحياة ديالك؟ كتقراي، كتخدمي، اش كديري؟ لا دابا ما خداماش حاليا، غير الدار. غير الدار. قولي لي هاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ يكون ما بين 26 الفوق. ما بين 26 الفوق. ياك انت بعدا ماشي قصير بعدا؟ لا ويلي تنبان هكا صغيرة وصافي. ياك؟ لا. يعني فايته صمتي وداك الشيء. الحمد لله، هذا هو اللي بغيت نعرف انا وصافي. بغيتي من 26 تالين؟ من 26 الفوق. الفوق تالين، كاين الفوق من 26 لكدا و 30 33 هكا. كدا و 30، 26 كدا و 30. واخا. معنا مروه 19 عام ساكنة في اكادير، بغات شي ولد الناس من 26 30 33. والمواصفات؟ ما عنديش المواصفات، هي يكون ولد الناس وكيخاف الله صافي، وخدام على راسو ويقد بيه. يكون ولد الناس وقاد على راسو وصافي. واخا لالا نشوفوا هاد السيد هذا. نشوفوا السيد. السلام عليكم. الو السلام عليكم. وليد. طلعوا شي نداء خور. معانا مروه 19 عام ساكنة في اكادير، بغات شي ولد الناس من 26 عام حتى 33 عام. اللي مهتم بمروه يكتب لي انا نطلعو. اللي مهتم بمروه يكتب لي انا نطلعو. حنا نشوفوا هاد الناس هادو اللي كاتبين هنا. انا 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 نشوفوا هاد انا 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 انا. دابا اش كدير؟ ما كتقراي ما كتخدمي؟ لا كنت خدامه وخرجت. فاش خدمتي؟ كنت خدامه في واحد المحل ديال الماكياج. ودابا حاليا راكي مريحه؟ دابا غير في الدار. مزيان، الله يسر لك الامور. اللي مهتم بمروه يكتب لي انا نطلعو. نشوفوا هاد التعليقات هادو. خالد شكرا اخويا، شكرا شكرا شكرا. طلعوا هاد سفيان، طلع اخويا سفيان. اللي مهتم مروه، مروه 19 عام ساكنة في اكادير. شوفوا هاد السيدة. السلام عليكم. السلام عليكم. مش connexion هذا. نشوفوا شي نداء اخر. زيد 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 زيد. شوفوا هذا عنده واحد abonné. كنشوف دابا، كنشوف الحسابات ما نجيش ونطلع. نحاولوا نشوفوا الحسابات اللي كيبانوا لنا شوية معقولين. مهتم. زيد نشوفوا هذا السيد حتى هو. زيد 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 زيد. زيد ايوب. طلع اخويا. السلام عليكم. الو السلام عليكم. انا مصرفق هذا. اللي مهتم بمروه، معنا مروه عندها 19 عام، ساكنة في اكادير، بغات شي ولد الناس من 26 عام حتى 30 عام. اللي مهتم يكتب لي انا نطلعو نشوفوا هذا. بقدر ما عندكش اخويا الف، اسمح لي نشوفوا الناس اللي مهتمين بهاد الاخت هذه. ما عمرها ما تزوجت وبغات تتزوج على سنة الله ورسوله بشي انسان من 26 عام حتى 33 عام. يلا نشوفوا هاد السيد هذا. انا طلع اخويا. الفقيه. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه، كي داير؟ تبانش اخويا، دير كاميرا. مرحبا دار الفقيه، مرحبا. انا نشغلها سي الفقيه، اسمح لي دقيقة. خويا رشيد ما طلعتش دقيقة، غادي تصنع لي هنا النووي، راه هذا تفتح الكاميرا. نشوفوا شي تعليق اخر، زيد نشوفوا هاد التعليقات هادو. زيد زيد زيد. انا 28 سنة. طلع اخويا، شوفوا هاد السيد هذا. معنا مروه عندها 19 سنة من اكادير، بغات شي ولد الناس من 26 سنة ل 30 عام. اللي مهتم بمروه يكتب انا، نشوفوا نطلعوه. اللي مهتم بمروه يكتب انا نطلعوه. شوفوا التعليقات. التعليقات كيطلعوا بسرعة. السلام عليكم. السلام عليكم. اللي مهتم يكتب لي انا نطلعو. نشوفوا التعليقات. زيد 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 زيد. شوفوا هاد جمال. طلع اخويا جمال. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا اخويا، دي كاميرا اجي. هاي هاي. السلام عليكم. ما طلعش كاميرا، طالع. عليكم السلام ورحمة الله. السي الفقيه بخير؟ صحيحة بخير والله. إلا من شحال هادي وانا باغي نطلع معاك في ال live. الله يكبر بك اخويا، بخير هاني. الله ينورك، الحمد لله ونشكروك. كي داير انت هاني؟ مزيان. واش كتشوف راسك في شي بلاصة ولا؟ لا لا ما كنشوفش راسي، غير طفيت التلفازه نقص عليها الصوت داكشي علاش ما كتسمع والو. دابا كتسمعني انا؟ قلتي لي ما كنبانش. لا هنا في الاول ما طلعتش هي كاميرا داكشي علاش. اول مرة غنطلع في شي live انا. مرحبا، كي داير؟ بخير كبر بك، الحمد لله. والله الا الحمد لله ونشكروه. علاش طلعتي دابا؟ وانا بانت لي الدريريه جالس 19 عام وزوينه وبنات اكادير، اللهم بارك. انت بغيت تزوج؟ الا بغى الله، ماشي انا اللي نبغيك، الا بغى الله. عمرك نتايا؟ انايا 31 عام، يلا قفلتها. عمرك تزوجتي؟ عمري مزوج. فين ساكن اخويا؟ انا ولد كازا. ولد كازا. اشنو كتخدم، اش كدير؟ انا عايش في اوروبا، عايش في ايطاليا. اشنو كتخدم، شنو كتخدم انت؟ انا داير traiteur هنايا ديال العراس. مزيان مزيان اسيدي، الله يبارك. امين امين، الله ينورك، الله يحفظك. اش بالك اختي؟ تبارك الله. وهذا هو هذا كامل مكمول. حشمت الدريه الظن قاسي. اسمع السي. واش راك باغي المعقول ولا جاي باغي تفلى؟ ودابا كون كنت باغي نتفلى غنبقى نكتب لك انا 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 من الصباح. السي الفقيه راه طالع بوجهي انا، راه ماشي طلعت، راه طلعت عندك درت direct الكاميرا، كنقول الدري تعالى شوف لي الكاميرا. يلا هضر معاه وهضري معاه وشوفوا، شوفي سولي شروطك وقول انت، قلت تقول لها شروطها وانت قول لها شروطك وهي تقول لك شروطها، ولا اتفقتوا الله يسهل لك. انا الحاجة الوحيدة اللي نقول لها انايا هي تكون السيدة تصلي. هضر معاه، قول لها السلام عليكم، قول لها السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم مروه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ مزيان بخير الحمد لله. الله يحفظك، كلشي وهداك، امور بخير. ماشي بخير. عندك شي خوت ولا انت بوحدك؟ عندي خوت. ايوا مزيانه لاله، مشرفين. انت هي الصغيرة واقيلا؟ انا هي الصغيرة. ايوا مزيانه لاله. فين ساكن؟ سمعتكش. قربي التليفون ما كنسمعوكش مزيان، عندك مشكل. لا ما انا قلت لك في كازا الدار البيضاء. مزيان. ولكن قلتي في ايطاليا نتايا. عايش في ايطاليا. قول لها في ايطاليا، يعني قالت فين ساكن نتايا؟ انا ساكن، انا ولد كازا، انا مغربي ولد كازا عايش في ايطاليا. فين مقيم انت؟ الاقامة فين؟ انا دابا في ايطاليا دابا. مزيان. ايه وبغيت نسولك. مرحبا. الا مثلا تزوجتي مثلا فين غادي تسكن؟ ان شاء الله نتفاهموا ونقادوا الامور وديك الساعة نشوفوا الحل ديال فين غنسكنوا. الا كان انا بالنسبة لي انايا راه تجي هنا نقادوا الامور نتفاهموا ديك الساعة، الا يسر الله مرحبا بك عندنا هنا في ايطاليا. اختي قولي لي شنو الشروط ديالك باش تا هو يسمع، وتا انت قول الشروط ديالك باش تا هي تسمع. دابا مازال ما قلتي والو. الشروط ديالي هما تكون ولد الناس وكتخاف الله والمهم صافي هادشي اللي عندي. مرحبا لاله، حنا راه كنعرفوا الله وكنخافوا الله عز وجل، وبينه وبين الله والصلاة هي كلشي. عندك شي بليه؟ بنيه؟ شي بليه ولا شي حاجة؟ لا عمرني درت شي حاجة في حياتي انا. ان شاء الله الا يسر الله وكان ان شاء الله بكتاب لبعضياتنا. واش انك تقدري ديري زعما كي الخمار اولا النقاب؟ لا النقاب الصراحة ما نقدرش عليه. علاش؟ النقاب انا باقا صغيرة شوية، الا مثلا ان شاء الله مثلا كتبنا لبعضياتنا النقاب لا، الا كان الخمار ان شاء الله نشوفو كي نديرو لها. اما لا بالنسبة للنقاب ما جاش بقضيه صغيرة ولا كبيرة. عرفت اللي كاين، ولكن داكشي كيجي عن قناعة. داكشي الا كنتي انت مقتنعة بان هذاك الشخص اللي غتكوني معاه غنكون لهذا الشخص اللي معاه، يعني غنتزين للزوج ديالي، غنبغي ندير شي حاجة غنديرها للزوج ديالي. هي حنا بنادم غيعيش الحياة وغيجي واحد المدة غتعيشي فيها، ولكن ملي كتزوجي صافي، ملي الزواج صافي كتنساي. انا راه مغير شوية، هادو هما الشروط اللي عندي انا دابا صافي. انا راه مغير شوية، راه لا قدام الفقير لا يسر له وقال شي حاجة راه ما غاديش تبقى هذيك القضية ديال الخروج دخول دير هوك. داكشي هضر الزواج هذاك. مرحبا، واش بالك السي الفقيه؟ انا ما نتوما لا تفاهمتوا، انا ما نزيدكم على الخير. اللهم يسر السي. اللي كيهمني هو تكون انت معقول وهي تكون معقولة. انا راه طالع بوجهي. انا طالع بوجهي. مرحبا لاله. شنو عندك فاش واصله في القراية؟ خرجت في 9، ما كملتش قرايتي، بديت كنخدم يلا صافي. دابا جلست، انا جلست دابا عندي سيمانه صافي. ايوا مزيان، اللهم يسر. الفقيه بقى كيشوف ما فاهم والو تصدم. ما كنصدقيه. الفقيه كيقرا في الكومونتيرات هادشي كيقول ليه هرب هربي نوض لا خويا هرب. على اي حال شوف اسمعني،